انا هتكلم عن الدوميستيك فايلنس. دوميستيك فايلنس هي شكل من اشكال الابيوز، لكن بتبقى غالبا في الناس الكبار. الابيوزر غالبا بيكون ميل، والميل ده بيتصف ان عنده لو سيلف ستيم، يعني ما عندوش ثقة في نفسه، ما بيعرفش يكنترول الانجر، وكمان ممكن يكون عنده history of substance abuse، بياخد حاجة، بيتعاطى حاجة. طب الفيكتيم غالبا بيكون related للابيوزر. ازاي؟ بيكون فيه financial dependence، يعني زي ما يكون مثلا اهله او ده دي يكون زوجها financial، وكمان ممكن يكون emotional، زي مثلا يكون البوي فريند بتاع emotional dependence. ديت هي الموست كومن كوز اوف انجري في الفيميل في يونايتد ستيت. يعني يونايتد ستيت لو لقيت فيميل عندها انجري بتبقى غالبا بسبب الدوميستيك فايلنس. طب هل انت هنا بتريبورت؟ طبعا هنا بتكون السن غالبا اكبر من 18، فانت مش بتريبورت. لكن انت بتعمل ايه؟ بتعمل 3 حاجات. اول حاجة تعمل بلان، يعني خطة مع الفيكتيم ان هي تهرب من ايه؟ من الابيوزر ده. يبقى اول حاجة بتدسكس ان اسكيب بلان عشان تنشور الايه؟ الفيكتيم سيفتي، تتاكد من امان الايه؟ الفيكتيم. تاني حاجة لازم تكتب كل اللي حصل. تالت حاجة تانكارج الفيكتيم ان هو يروح هو يعمل ريبورت على الابيوزر ده. دي كده الدوميستيك فايلنس. المعلومة المهمة هنا هي ان الموست كومن كوز اوف انجري ان فيميل ان يونايتد ستيت از دوميستيك فايلنس.